السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة شريبتكم. L'invité تاع اليوم comédien و même temps animateur، tourna معنا البارح واليوم. هاد المرة عيطنا له pour un deuxième tournage. عرفتوه شكون؟ موح بونوغاز، الصديق تاعنا، و tellement هو موسوس بزاف جبنا له comédien واعر بزاف انستينا باش يعاوننا. تبعونا في هذه الحلقة. موح بونوغاز راحت عليك. مرحبا. انا راح نجيب l'autorisation، هي مخلطه كل حاجة. هاودي تهلا فيك. Cadrage c'est bon. تهلا لي فيها من الاخر. على عيني وراسي، روح على عيني، تهلا فيها. اه كالعادة دوك تشوف. انت عاد ما عملتش المكياج. مازال غالب. كاميرا c'est bon. ايه بيه، ما تقلقش ما تقلقش، نعقب النهار الكل. بيه بيه، ما يسالش، رحبوا بخونا وكاهو. الله ينورك. يعيشك. ت concentrer برك مع السيناريو نتاعك، ومن بعد باش نعاود نعمل لك coaching. باهي، تنجيك تنجيك، تنمشي مع خونا ونجيك، تفضل. Juste مرحبا بك. مدام يعيشك، 5 minutes pas plus، 5 minutes، d'accord. La pression تضحك له يوجد. شنو اللي كيضحكني؟ الله، اش تشوف فيها هكذا؟ La pression c'est تضحك له يوجد. كيجري هذا هو هذا. وشنو هذا؟ Parce que مسافو. راهي حقار هذا راك تشوف فيه. انتوما ثاني ماشي انا هضروا معاه يا اخي فوق اللازم. حقار حقار. شنو اللي كاين ندير؟ هذا اللي يطيحوا رجال قدام رجال وقدام نساء ولا يحقروا. ما كان والو، normal، بالك خدمة ولا هكا. ايه يا محمد، باش تاخذ la défense نتاعي. باهي، تنشوفك الا تكمل فيها ولا لا. C'est bon، عاد ما كملتيلوش رمضان. هذا وين بدات العداوة هذه تسمى بقى. ايه جابوك باش يقصر. يا مدام يعيشك يعيشك، يا مدام يعيشك. البارح la remarque ولدك الصغير، اليوم l'acteur باش يجي يعدي معنا الفيلم باش نبقى معاه زوج سوايع في المكياج. يا مدام مش normal، بالله مش normal. يعيش خويا الغالي، يعيش، مرحبا بك. والله والله مسكين هذا. مدام يا لذيذ، والله هذا بدا. ما عادش باش نعاود الكلام. عندنا كان باهي توا، امور اموري يا اسلام، امور اموري. عايش خويا يعيش خويا، هذه امور اموري وكهو. مدام اللي كانت باش تخدمي مرحبا. استاذ عرفتوا هذا؟ ما عادش باش نكمل هذا. هذا بونوغاز le plus ancien acteur هنايا. مرحبا مدام، زيد لك 2 minutes pas plus. ما يصير مقلط. وهنا في PC. ابقى ابقى ثم. Bien sûr, c'est avec ندير plaisir. معاك سيلفي تاعي. Pas de problème. واش انس؟ راك هنا يا خويا. واش راك؟ Ça va. اسمع، شوف فيها انس ايبيزا ما تخلصش باينة. خلاص تلموا العباد اللي ما تخلصش. دوكا نتفاهموا. ندير سيلفي معاه برك قبل ما نبدا الاخر. هات التليفون تاعك، هات هذا وقت كثير. يا شيخ يا شيخ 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 بيك خونا. شيخ يا شاف شاف راني نعيط لك. شاف يا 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 لا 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 حبس. لا ماشي حقرا هكا يا شاف يا شاف، والله ما جاش والله. شوف شوف، ريح ريح، شنو نهضر معاك؟ دير هكذا. عزيز ريح، معليش ريح، صح ما كانش وقت. انا سير ريح يا اخو، الله يستر، ريح. عايش خويا، تفضل. يا اخو الله ينورك. شوف شوف كعبس، معليش قول كعبس، قول كعبس. انا شوف deuxième jour نعمل لك les remarques، c'est bon. ماشي معنا انت bizarre هذا يا اخو. اسمع اسمع، الطفلة يا صاحبي صاحبي يا صاحبي صاحبي. جات تصور. خليني نوريك امورك يا سيدي. صاحبي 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 صاحبي. يا شاف يا شاف، ودوكا يا صاحبي يا صاحبي، واش محمد واقيلا بدات تتلف لك. والله غير طيح معايا بعدين تطلع لك. ما نقولكش حاجة واحدة اخرى، انا ما تورنيش معاك. بابا كيعيط لك. انا نهضر معاك، انا انت ما تورنيش معاك. OK. هكذا. OK تفضل، ما يصيرش، تفضل تفضل برك، تعال نعملوا، تفضل. علاه ديروا هكذا؟ كيفك باش تخدم؟ وشنو اسلام سيد ما قادرتو normal، تصويره normal، ماشي لا. عايش خويا، تفضل. ما يعيشني ما يعيش. اه ولا لا، عيشني وعيشك بلا جدك. انا عرفت توانسة انتيكو، خدمت مع توانسة انتيك، بصح انت اللي كيف ماكش انت ما شكيتش زاتير، ما شكيت والو انت. واش كاين؟ Parce que حاجة باش بلي لهجنا. حاجة الاولى، حاجة الاولى. اسلام. حاجة اسلام انا شي مربي هذا extra تليفون. الطفلة تصور. يا العزيز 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 العزيز، حقرا هذه ماشي مليح، ماشي مليح يكون حقا. والله انا نفهم. عايش خويا. نفهمك، راني نفهم فيك. عايش خويا، راني تفضل. نفهم فيك. حاجة geste درتو الطفلات هذه تقدر تكون اختي، تقدر تكون بنتي، geste اللي ما ديروش، ما ديروش، نفهم. لا لا ماشي s'il vous plaît دوك. اه يا موح. قلبك حار وما تحملش الدل. يا الرجالة يا انا ماشي يخدم هذا والله. بالله من الصباح. تكتبتو. ربي راني كيما انت ماني فاهم والو، راني نعيط لعادل انا. ماشي انا. لا معليش يا اخو دوك يجي. انت شنو تعمل هوني؟ دخلني في ال cadrage. يحشم شوية. هاي واسمه ما نعرفوش احسن. ما عندوش اسم. خلاص خلاص. يا نبل يا نبل. والقالي اسم نبل. ماشي سوسة خير. سي كريم. سي كريم. كريم وبس. صاحبي والله اسمع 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 دوك الجلسة اللي نهضر معاك. تقول لي تاع السير هذا. يا قال لي زعما شو قيمته؟ قلت له يا سي قدامنا. قال لي تقول لي السي واش شوف نقول لك حاجة، انت وين تروح دير لي المشاكل. شوف ما عملت حتى حاجة. لا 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 صاحبي ماشي ما عملتش معاك. انا ما ديرش بيا هدا، ماكش يدير بيا هدا، فاهم؟ c'est bon، انت وين تروح دير les projets. C'est bon، annuler les projets خويا، بلادك خويا تولادك خبزتك خويا. C'est bon خلاص تحاول. C'est bon خويا، انا اللي يجي يشكي لي منه خويا. لا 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 قولها لي. لا لا قولها. حاولك تحاوز خويا موح. خويا انت صاحبي خويا، انا اللي نرحب بك. بس لك projet انا. C'est bon خويا. باش يحاول السيد négatif. خلينا نكملوا. négatif. ماشي à ce point. صحيح انا باك مازال ما تقلقش à ce point. ماشي انا جاك نحبسو جا خدمة. انت صاحبي. انا هضرت معاه gentiment، قلت له يا سي واسمه السي كريم. ما سيش والو. قلت له يا سي كريم، قال لي ما تقوليش السي وما اش دير بيا هدا، درت بيك قدام الناس يا خو. شعب سهل. اسمع يا صاحبي، اسمح لنا يا خونا. ماشي اسمح لنا مو. خويا انا باش نطلب منك سمح لي، اسمح لي انا باش نقطع الخبز على الدراري. اسمح لي اسمح لي. لا لا انت باش نطلب منك سمح لي، انا ما غلطتش لي يا خويا. اسمح لي اسمح له اسمح لي، اطرطق له الراس تاعو وهنينا. هذه هي. شو عمرك كيما انا نقول لك سمح لي، نقول لك سمح لي، بصح طلب من هذو ما سمح. هذا ما يسالش اخويا. انا كان حاج في التليفون، فيه téléphone service نجي لها 4 ما يسالش اخويا. انا ما تغشش بالله من الصباح وانا بالخدمة في ال retard، وعادل حب يوقفني توا من الخدمة بالله مش normal. عادل ورا انا راني بلا pression بالله، اني بلا pression. موح موح صدمة كبيرة. لا لا موح موح. كانت تبكي لي من قبل. ماشي كانت تبكيك موح موح، كبرتها بلا فايده. السيد حبسو ماشي هكذا. خلاص يا خو لك social عليك، social عليك موح باب الواد social شي. يا موح ماشي جات مرة كبرتها فوق اللازم. يا موح يا انس بس مخ حبس ولا واش؟ دخت عليك. هذه كانت تبكي لي، هذه تبكي لي، هذا يشكي لي. يا كريم يا اخو انا اللي عيان واسمح لي بزاف، ريح هذو ما يستاهلوا والله يا اخو. هذا خطب عليهم بس هذو ما يحبوا هكذا. انت واش دارت؟ انت قلت ضربت، قلت لي كسر لها التليفون. نحالي نحاولي normal في نحاولي. يا موح يا اخو الله يجازيك يا اخو، يا خويا بلا معاهم جاونا ضياف من تونس وكل حاجة دير لي في هذه المشاكل يا موح، دي تسابوطيني يا موح. نعرفوا يا خويا كريم اسمح لي يا الله اسمح لي يا خويا، اسمح لي parce que هادو ماشي غير كابسه والله يا ابريسه، ماشي دوك هاد الزوج هاد الزوج ما فيش اسلام والله. لا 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 اسمح لي والله يستاهل فوق الناس والله يستاهل. كبرتها وراح تحبس projet على جالك. تحبس projet ما والو كيف والله ما تزافي بصح انت تاكف تحبي الكف. لا لا والله والله صح. حبيت نسقسيك، حبيت نقول لك حاجة، حبيت نقول لك حاجة. est-ce que t'assurer لي بلي حيكمل ال tournage ما يصير حتى problème؟ باذن الله باذن الله. اسمع اسمع، signer les contrats اخويا قدام الرجال كاع عيتي، signer les contrats اخويا، اقرا هذا ما كان من الاخر. تعرفني هكذا، تعرفني هكذا. كيما راكم تشوفوا la réaction تاع موح، les hommes les hommes les hommes، وما يحملش الدل كاع. لا بصح هادو ما لازم لها. لازم نقول لهم حاجة في رمضان. يا خويا ان شاء الله ابيزا يخلصني بكره. الكاشي. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، merci beaucoup. هذا ما كان. حنا وكان ما نحبوكش ما نحكموكش. و toujours حكمناكم كاع.